صدق او لا تصدق. قال لك النظام الجزائري غادي يقطع الكهرباء على المغرب. الو يا عمي تبون، ال contrat كملت مع الزريبه، couper الضوء. واو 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 واو، وقف عند حدك، وقف عند حدك. couper الضوء. شاد الاخبار الملاوطه، شاد الاخبار الملاوطه. الجزائر غتقطع على المغرب الضوء. عندي حاجة وحده اللي غنقولها، الله يرحم الوالدين السي تبون، ملي تنوي تقطع الضوء علمنا نشارجيو على تليفوناتنا. الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لك الوالدين. OK عمي تبون. ها شعل الضوء، هو راح الضوء، كنا في كليمه صبحنا في ظليمه. اذا رسميا تم تحديد الموعد النهائي والموعد الرسمي لقطع الكهرباء نهائيا على نظام الزريبه. ياك انا مرضي. قال لك اسيدي كنعطيو لكم الكهرباء ودابا غنقطعوا عليكم الكهرباء. قريب راح نقطع عليهم باذن الله الكهرباء. هذا مشينا فيها، projet. كلشي كيهضر الناس ديال عليكم. ال e-commerce، هذا projet. يلا الاخوان وجدوا الشمع، وجدوا الشمع، الجزائر غتقطع عنا الضوء. يقدروا يقطعوا علينا الضوء. ما هي قصة الخط الكهربائي بين المغرب والجزائر؟ المغرب ما كيستوردش اليوم الكهرباء من الجزائر. هذه رقم واحد. لكن سابقا كان كيستورد ولكن بمقابلها ما كانوش كيعطيونا شي حاجة فابور. هذه اثنين. بموجب اتفاق بين البلدين سنة 2008 لتصدير الكهرباء للمغرب واسبانيا وتونس كذلك. احنا نصدروا لتونس الشقيقة ونصدروا اخواننا المغاربة ما بين 100 حتى 150 ميجا وات، ماشي حجم كبير. هذه ثلاثة. من 2009 لتحت كان عندنا مشكل في الكهرباء، لكن بالفضل ديال سياسة الملك محمد السادس حفظه الله قدرنا اننا نوصلوا الى فائض، وهذا الفائض رحنا اليوم كنصدروه لاسبانيا. التبادل في مجال الكهرباء بين اسبانيا والمغرب هو نموذج للتعاون بين بلدين جارين. فكيفاش ابو الصبح حنايا كنصدروا الكهرباء لاسبانيا وانتم تقطعوا علينا الكهرباء؟ استيقظ. استيقظ يا رجل. إلا حنا كنصدروا لإسبانيا الكهرباء، هادشي كيعني أنه عندنا اكتفاء ذاتي في المغرب. والدليل انه بعد ذلك جات بريطانيا ووقعت معنا عقد ديال لا بلا أقوى. ما تشرحوا ليهم، الله يرحم الوالدين، خليونا هاد الفيديوهات نبقاو نضحكوا. الله يرحم الوالدين، خليونا صاحبي. الكابرانات كيبقاو يعطيهم الوهم وكيتيقوا، في الاخر كيتصدموا. الكابل البحري ما فهمتش بالتاريخ كيفاش اللي باقي تزود تيقوا هاد بريطانيا البلانات بالكهرباء هادو واحد المغربية. قرب. أعلنت السلطات البريطانية عن مشروع إكس لينكس الجديد للطاقة النظيفة الذي يربط المغرب تما بالمملكة. فراتكمش غنقطعوا عليكم. واش خباركمش انه كنخليو الضوء شاعل وكنمشيو نسافروا في الصيف، كنخليو كلشي خدام وكنمشيو ما كنتسوقوش ليه كاع. المتحدة. مين هيدي مين؟ المغرب هتغذي بريطانيا بالطاقة. اعطاها العصا. سيولد حول ولا المشروع قوة إلا بالله. 10.5 جيجا هادو راه كيشربوا شي حاجة من غير الماء واحد قرب. كاس افريقيا باقي 7 ايام ويبدا، واليوم غادي نحضروا. ابراهيمولوجيا وصابر الشاوني داروا محتوى غزال تبارك الله. الاخوان دخلوا عندهم الانستغرام ديالهم، ريليزات تحطهم واعرين، محتوى واعر تبارك الله على الدراري. مشاو حتى لكوت ديفوار، برافو عليهم والله الا برافو عليهم بالله. الطاقة الايجابية تبارك الله. بكل شيء ديالنا VIP المعلم. ودابا الضربات ديال كوت ديفوار وسيراليون. مثلا نتنا تشجعوا المنتخب ديالنا ان شاء الله. كنشوف الخطة ديالهم باش نطيحنا معاهم، نعطي الخطة للركراكي. خيار بيدك اليوم، يجيكم بنزيما في الاتحاد بس يروح حمد الله. اكيد بنزيما ما قال والله يا رجل يمشي حمد الله كلام طبيعي. باقي عاقل على الفيديو اللي كنا هضرنا عليه شحال هادي، ودابا ولاو تقول كيمشي بنزيما وحمد الله يولي هو ال capitaine ديال الفريق. لا اله الا الله. انتم خليكم مع الابيل، لا حول ولا قوة الا بالله. بنزيما ولاعب سوبر ستار، لاعب شو البيت اللي ماركا ولد حمد الله، الجمهور تيتقلب عا بوحدو واحد قرب. انسانه اللي يربطني بيني وبينها بنات فقط لا غير. بتجبدين سميتي بسمعك حكي وكلام راح اخليك الليل ما تنامينه. وثاني شيء اللي هو المهم، ترى فين هالبنات تبان يا خويا شي كيم كارديشيان ولا شي لعيبة بلانات ديال دنيا باطمه، وخرجت البارح في live كتبكي وقالت لهم هذا تا هو كان كيبيع اسراري وكذا، وهادي هذا كوزي وباغا العفو ملكي، مع العلم انه المحكمة قالت حكمت البراءة ديالها. اباغيش يا صاحبي نفهم شنو واقع، انا ما باغيش نفهم شنو واقع، ومع ذلك هادشي كيتغوكوموندي ليا. الثنتين اللي مخليتهم عند خالتك وقاعدة انت باركت لي في طنجه بالاصح، ربيهم ربيهم اذا انك انت خايفة عليهم. يلي انت قاعدة في نهاية رسالتك تناشدي جلاله الملك. انت عارفه شنو يعني تناشدي جلاله ملك؟ اول شيء تحية لجلاله الملك، والله ينصره على كل من عاداه ويسر له امره ويبعد عن المغرب كل شر. مو فاضي. إيه انت يا خويا ما كتسرطش اخويا، حيد حيد عليا، ما بغيتش نفهم كاع. كنتوا تخلونا قاعدين على ضوء ها اللي قلنا احنا باقيين فيه توفيرا للكهرباء. تيبين عائلتك يخدمون عندكم، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. يخدمون باش بعض المرات اذا كان الزوج باقا ما تيقاش فيه، من الاحسن ما تعاوديش ليه اسرار ديالك واسرار ديال دارك. الاخر يطلق live ويشوهك، فهمتي؟ على دابا انت كيتسماش دابا التشهير، خرجتي وفضحتي الاسرار ديال نسابك مثلا، هذا كيتسمى وقيلا التشهير، حتى هو التشهير. صحاب المنتخب ديال با، يلا ما نعاودش نشوفك هنا. ها واو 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 سرك راكب ماشي على الدرجة، اسمح لي وراه كان معنا في كاس العالم زعما. ادخل سوق راسك، ما عندي ما نقول. واش تحول ما عرفنيش شكون انا، شكون جاي عندي ولا لا سرك راكب اي يا قضية حماضة ما تعرفوش الركراكي. يا يا ولا اذا ايو يلا الصماتي رجع ركراكي. برا اش تاكل السردين كناكلو وتا الكباينه تناكلها. لا السركراكي عاود عاش. مول المونتاج كاين غير هو كنت بغيت عطية الله يكون بلاصة سيس. تخيل معايا في كأس افريقيا 2024 غادي نلعبوا مع تونس وغادي نلعبوا مع الجزائر وغادي نلعبوا مع مصر. بغيتي تعرف كيفاش؟ خليك معايا واحد السيناريو الا وقع يا الا تكلاسينا كأس افريقيا الاولين نقدروا نتلاقاو مع تونس، خليك معايا الثانيين نقدروا نتلاقاو مع مصر، الثالثين نقدروا نطيحوا مع الجزائر. شوف معايا باش ما نطولش عليك الفيديو، حنا غادي نتبعوا غير المسار ديال المغرب، ما نتبعوش المسار ديال الفراقي الاخرين. المغرب الا جا هو الاول في هذه المجموعة F غادي يتلاقى مع تونس في ال huitième، يعني المغرب الثاني مع مصر، تونس هي الثانية، voilà هذه غير احتمالات غادي يتلاقى معها في ال huitième. ان شاء الله نقولوا غادي يربح تونس وغادي يدوز الربوع. voilà ها حنا المغرب كاين في الربوع، ها حنا تونس الديربي واحد الاول ها هو داز. هنا كاينه المجموعة B فيها l'Égypte، نديروها دوز هي الاولى، غادي تلعب مع الثانية، تقدر تكون نقولوا الكاميرون، نقولوا الكاميرون يعني مصر، يعني l'Égypte مع الكاميرون، نقولوا l'Égypte اللي غادا تربح غادا تلاقى مع المغرب. voilà غادا تلاقى مع المغرب في الربوع ان شاء الله. يعني ال huitième تونس، الربوع غادي نتلاقاو مع مصر لانه بحال هكا، لان هذه غادا تجي هنا، وهنا l'Algérie كاينه في هذه الجهة هي غادي تطلع هنا. الجزائر غادي نقولوا غادي تجي هي الاولى، غادي تلعب مع نيجيريا، غادي لا تكلاسينا حنا الثانيين غنتلاقاو مع هذه المجموعة ديال l'Algérie، فهمتي؟ تتقلبوا هادشي راه في خبارك تيستريسيني انا بحال ما هكا، نقول خليها على مولانا، خليها على مولانا الله يحفظه وصافي، كلشي تيهضر على المغرب. هنالك فيديو حاليا قاعد ينتشر للشيخ هاد السيدة هادي، ويا خويا فين ما يطلع ليا شي فيديو كتلقى نظرية المؤامرة، كدير ديك الموسيقى ديال suspense دائما، كاع فيديوهاتها كاملة على نظرية المؤامرة واخر الاخبار وشنو واقع، دائما دائما فين ما تطلع ليا نقول شي كارثة جاية، فهمتي؟ دابا اتهام شيخ خطيب مسجد الحرام مراقي برموز شيطانية عند الكعبة الى اين يا عرب، لا حول ولا قوة الا بالله. دابا شوف دار هاد الحركة هادي ماسوني، لا اله الا الله. امام مسجد الحرام ماهر المعيقلي، والناس قاعدة تتهمه على اساس انه هو عمل حركة لها علاقة بالماسونيه وشيطانيه، لوين؟ عند الكعبة. انا مش عارف الناس لوين ناوي توصلوا. خلينا نشوفكم الفيديو بالاول. إيلون ماسك يعرض على مجموعة ويكيبيديا $1 مليار بشرط تغيير اسمها. وكتب ماسك: سأعطيهم $1 مليار إذا غيروا اسمهم إلى ديكيبيديا، مرفقا لقطة شاشة من نداء شخصي لجيمي ويلز المؤسس المشارك لويكيبيديا تفيد بأن الموقع ليس للبيع. وردا على تعليق نصح الموسوعة بقبول الصفقة بحجة أنها يمكنها دائما تغيير الاسم، قال ماسك: سنة واحدة على الأقل، أعني أنني لست أحمقا. وانتقد ماسك مؤسسة ويكيميديا غير الربحية التي تستضيف ويكيبيديا لطلبها المال. وكتب على حسابه في إكس: هل تساءلت يوما لماذا تريد مؤسسة ويكيميديا كل هذا المال؟ من المؤكد أنه ليس هناك حاجة لتشغيل ويكيبيديا، يمكنك وضع نسخة من النص بأكمله. اعطيني مليار، اعطيني مليار نسمي راسي انا حليمة، نبدل سميتي بحليمه باش يلعبوا في ويكيبيديا كيف ما بغاو، حيت بعض الناس تيمجدوا ويكيبيديا وكاين شي صناع المحتوى كون ما كانتش ويكيبيديا ما عمركم كنتو غادي تعرفوهم. ولكن اصلا المنصة اللي يمكن لك انك تعدل في المعلومات ديالها، فهمتي، بيع. اسمحي لي، ما رضيتيش، ما رضيتيش، ما تقلاش عليه. ما كيهمكش الماضي ديال رضا كيفاش كان؟ نعرفوا سبب الخلاف ديالك مع يسرا المعروفة بفقره القص. قلت لي اخويا سير الله يسهل عليك، خليه حتى مشى لبلادو. قلت لي سير الله يسهل عليك والله يسهل عليك. علاش خليتي حتى مشى لبلادو؟ بالنسبة لعلاقتك مع الام ديالك، كيبانلكش انها علاقة اللي شوية باش نقولوا صراحة ما بغيتش نهضر في هذا الموضوع، ولكن اللي نقدروا نقولوا بانه ماماك هي اللي كتبزز عليك شي حوايج ديريهم. فكرتيني بعماد، عماد ما معارضكش في الزواج ديالك برضا؟ في الاول كان، من بعد صافي لقاني دايرة اللي بغيت. علاش كان كيعارضك؟ بغيت نفهم واش هذا برنامج ولا حمامة العيالات ولا شنو هو بالضبط. ما فهمتش انا هاد المواضيع اللي كيهضروا فيهم وهاد الاسئلة الاستفزازية اللي كل واحد كيبغي يجبد داك الشخص الخايب قدام الكاميرا باش يشوق قدام الناس. السيدة ما كنعرفهاش والمذيعه ما كنعرفهاش، قسما بالله ما كنعرفش شي واحد فيهم، ولكن بعض المرات كتسمع شي اسئلة راه تتقول كيفاش هاد الناس كيحضروا لهاد البرامج هادي وكيجاوبوا وكيشاركوا فيها، مع العلم انهم عارفين انه برامج غتحاول تجبد منهم ديك الشخصية الخايبة. علاش انا ما كنقدرش نشارك في شي برنامج؟ حيت غنمشي للحبس، غنمشي للحبس، فهمتي، غنمشي للحبس. دوز. شوف عرفتي نفسي شنو باغي في كاس افريقيا؟ عرفتي شنو باغي نفسي؟ المنتخب الجزائري باغي نطيح ضد المنتخب الجزائري بلا ما تقول لي الفتنة، حيت تقول لي الفتنة نقول خويا بعد من الكره وسير في حالك. انا ما نقولش ما بغيت الخوت وبغيت الخوت، انا بغيتك في كره، انا بغيت نشدك في كره. علاش؟ حيت حضرنا بزاف حنا الاولانيين، واخا حنا دوينا بزاف، شفتوا الجزائر نتوما دويتوا بزاف المغرب لا علاقة، بغينا نشدكم في كاس افريقيا. يكون على يقين ان في هذه النسخة هذه ماشي تجيو عندنا هنايا نظموا في 2025 2024 كوت ديفوار، لابد من المواجهة. بلا ما تقولي المنتخب المصري عديتوش المنتخب المصري هذه دار لكم عقده. شوف 2017 2019 شوف عدد المواجهات ديال المنتخب الوطني المغربي ضد المصري، وشوف شحال هارب المنتخب ديالنا بالنسبة للفوز. المنتخب المصري عجبنا في واحد الوقيته ديال الركود، مخربق عندنا المنتخب بزاف، اما دابا الصفا. ولكن المنتخب الجزائري انا بغيت، انا نفسي بغات، انا تشهيت نلعب ضد المنتخب الجزائري، ماشي على شي حاجة اخرى، ولكن على وديت السكات شوية ديال الثقيل. عرفتي افريقيا ولا فيها الضجيج بزاف، بغينا الثقيل عادي، كره خليها في كره، جيب لي افضل ما عندك. تحياتي للجمل بالماضي، احتراماتي على الراس والعين. هذا السيد شريف بالنسبة لينا. هاد الفيديوهات كيخلعوني والله، حتى كيخلعوني هاد الفيديوهات، الله يسر وصافي والله. طاحت عليه اللعيبة مسكين. النقاش الاصل والباقي تقليد. لا حول ولا قوة إلا بالله. بحال بطولتكم بحال صحافتكم. إذن حكم غادي يضيع هادي. عاد كنت قبيل كنتفرج في الماتش. كيعلن على ضربة جزاء الوداد الرياضي. يحيى جبران يتقدم يضع. كنسولكم واش بصح كاين 700 مليون في العام بلا بريمات بلا حتى لعبه؟ بهذا الشكل ترتطم في العارضة. اذا الحكم كيعلن على ضربه جزاء. لا اله الا الله. اما يخرجوا لي دابا غيبداو يسبوا فيا، راه ما قلت والو الاخوان، انا سولت. عاودنا قصتك مع هاد lampe، خديتها من الجوطيه وماديه مزيانه على حسب مثلا البيت كيكون فيه الضوء مجهد، شي هادي كيعطي واحد الضوء زوين وخفيف، مزيونه ما خفيفة ما تضرش في العين وداكشي علاش خديتها. مين خديتيها؟ من جوطيه ديال الدار البيضاء؟ oui. لا فوزيه. نعم لا. شنو قلتي؟ شحال؟ قلت 1200 درهم. مالي كتعرف تقول 2000. تبارك الله. عجباتك؟ مزيانه، ما كنتش كنتصور هاد الثمن. انت واقيلا شاريه بشي 25 درهم. لا لا، كشا شويه. بيني وبينك شحال؟ شي 100 درهم. على 150. لا، دابا ما مسلكاش دابا. طمعت. طمعتي. السلام عليكم. شحال يعطيوه؟ شنو جبتي لنا؟ جبت لكم هاد ال lampe هادي كما كتشوفوا. انا غنعطي 1000 درهم. نقدر نعرف شحال عطاتك الخبيره؟ بديتي نكملوا. نكملوا. راضي راضي، زيد زيد شويه. 1500 درهم. اي هاي 2000 درهم. فيها 2500 درهم. 3000. اش نقول؟ شوف، ما تقول تنزيد واحد 500 درهم، عاد فكر مزيان، تقدر ناري، تلقاو دابا خونا اللي في الجوطيه تياكل في جنابو اللي بيع عليه ب 100 درهم. جيت دير معايا اخر ثمن، الله يخليك. وحده اللي باغا تبيعها. 4000 درهم انا. لا، زيد زيد شويه، زيد. 5500 درهم. 5700. شحال؟ 5700. زيدي ذاك 300 وخذيها. 6000. صحة وراحه. اخر ثمن. آخر شكرا. ثمن. شكرا. عطات الخبيره، عارفين شحال؟ شحال عطاك؟ 1200، ولكن هو بعدا بشحال شراها؟ شحال سي عصام، ما تصدقش. 100 درهم. برافو. آه، برد لي قلبي وبرد لي قلبي فيهم والو، تيعصبوني. خمسة من الجوطيه. زوينه القضيه. شنو قصك معاه؟ بغا يقول لي راه جبتها من واحد الكوكب.